ركوز غاز. هاي غاز مسيل للدموع. العنان بيصير يحرقني كثير ويعني بيصير كبار من فوقي. هاي الكحل جواها لما يرموها الجيش الكحل بنحرق جواها بطلع دخنة. هاي مسيل للدموع. وهذه قنبلة الصوت صوتها عالي. رموها على الدار الدار بتصير تهز تنفجر تنفجر. بس لسه كيف شو اسمها هي؟ احنا هذه الارض بنعتاش منها منذ سنين قديمة. احنا هذه الارض منذ تعال انت تعال انوار جندي تعال انت تعال سولجر تعال نحن بو تعال تعال בבקשה, לא רואים מצלמות בבקשה. אפשר להוריד את המצלמה בבקשה? Excuse me. بدي الكابتن بدي الكابتن عاطف انا بدي الكابتن عاطف عايزه אפשר להוריד את המצלמה בבקשה? لا ما شاء الله بدي الكابتن عاطف نسيب لك التخشيب. اللي سرقته اسمع لا هو واحد اللي بات اليوم بشوي الكابتن عاطف تخشيب اخذت ده شيء صباعي بس شيلي زي شو صباعي زي شيلي انا متبرناس من زي انا حاي من زي يا لديم شيلي عايشين ببوها تدري كم مش بهايش بو شو ده מצלמה? סימן. אתם מדברים עברית? הם לא English. English speak? Yeah? Please not in camera. תקשיב. יש לי בעיה תקשיבו. תהיו בשקט, תקשיבו שם. תהיו בשקט, תהיו בשקט. רק בעיה קטנה. תקשיב שנייה. מצוין. בבקשה, אני מבקש מכם עכשיו. בסדר? מעכשיו לא להיות פה. למה? איך? למה? שטח ישראלי, אני מבקש. לא שטח ישראלי. איך תגיד לי יש שטח ישראלי? איך תגיד לי שטח ישראלי? איך אתה אומר זה שטח ישראלי? וזה שטח שלי. אני כאילו אני בית שלך, אני אגיד לך תצא מהבית שלך. זהו שנייה, חכו שנייה, תקרא לי אם יש לך קפטן עاطف. אתה עין ג'דה ولا تعال؟ لا هذول اللي يحكوا لك الهوية مني. هو أحوي على زي. חכו בסדר, תהיה בשקט. الهوية أبو رقص سلامي חכה. سامي زلمة تحكي انصت يا زلمة. أنا بقول سامي. هذا مش تعال القديم هذول اللي أخذ الهوية مني. هذا المحسوب لا ما فاهم بقول لك شيء إسرائيلي. شو بعرفه؟ في الجدار يا زلمة. الجدار بيعرف لو هذا. هذه الأرض أرضنا منذ آلاف السنين نرتاش منها إحنا وأهلنا وأولادنا وإحنا تقريبا فوق ست أخوة نرتاش من هذه الأرض وما بنقدر يعني ملناش أرض
غير هذه الارض واخذوا هذا وفي قطعه برضه 15 المنطقه الغربيه اخذوا تقريبا 15 دنم. فبدون هذا الشيء من دون الزيتون، وهذه الزيتونه يعني مقدسه من الاف السنين، واحنا هذه الارض لازم نحافظ عليها. وانتم زي ما تشوفوها انها محروثه يعني دايرين بالنا عليها رغم ان الاحتلال موجود وبالله معاناه يعني زي الولد تبعي، زي الولد تبعي بحبها. اسمه يعني بيبي. الاجانب التصوير وهذا اعطاني اياها هو عرف انك شيء ثاني. راحوا قالوا لي ما خصناش، احنا معناش اوامر ننزل للافغان. اياها شر هيك والله خير من الساكين. من وسع من وسع عبريال. يلا استمر في المشوار. لا they don't want. تعبان. شوف احنا هالكتفة العطلة الصيفية، والعطلة الصيفية بنحك اولادنا يعني طالعين من المدارس، طالعين من الروضات متريحين. مخيمات صيفية. بنحكهم انهم يبكوا مخيم صيفي في البلد، بنحكهم علينا ان احنا نطلعهم رحلات برا البلد، نطلع فيهم على المنتزهات، بس كل هذه الشغلات لحد الان حتى من البيت مش قادرين نطلعهم. حتى انا يعني على عند اهلي يعني من اول ما بدا الجدار بخاف اطلع وادشر اولادي لحالهم في الدار. الأطفال هذول في البيوت أو برا هين بيكونوا يلعبوا ألعاب جيش وعرب. شو يعني هذا؟ شو معناته هذا الإشي؟ فيش الطفولة عندكم، فيش إلهم بيعرفوش يعني الطفولة غير جيش وعرب بس. دائما بيبقوا حاملين سلاح شو خشبة بيبقوا مسوينها شكل بارودة. بيبقوا يلعبوا ويطخوا على بعض ويبقوا على الأرض يعني إن إحنا متنا اليهود يطخنا. شو بتفسري هذا لما يبقى طفل زي هذا يساوي هذا الإشي؟ قولي لها الجيش عذرني، أنا موظف عذرني. عجبتني ياخذ. شو صار قدامي كل شيء هذا مثلا لما اطلب منه الاشي او اكل له اشي صار تشوف مثلا مثل الولد الصغير مثلا لما بده يعبر عن اشي بالاشياء بقول لا بديش او ما يعني بعبر بديش باي لغه بلغتنا احنا. من يوم الجدار شو صار يقول لي مثلا بقول له حماده ما تسويش هيك، شو يقول لي لخ من بو، صار يقول لي لخ من بو يعني حتى الفاظهم معانا صارت بلغه الجدار في الدار. الاولاد الصغار احنا بالذات عشان قريبين على الجدار هنا اقرب اشي دارنا يعني المسيره لما تطلع لما ترجع الجيش لما يلحقوا نبقى شايفين كل اشي وسامعين كل اشي. صار يحكي معايا زي ما بيحكوا الشباب مع والجيش مع بعض. بطلب منه الاشي بقول لي لخ من بو. كده هذا عمره كيف يعني مثلا حكيت انا لما كنت عم بحصل على الزيت والزيتون من ارضي ما بقدر حكيت اشتري شريط. صعب كثير اني اشتري زيت او زيتون لان دخل محدود يعني صعب كثير علي ولا باي حال من الاحوال اني اقدر اقنع ابن 5 سنين اني ما بقدر اخذك يوم الجمعه نشوف مثلا في الارض او نمشي نكزدر. احنا كنا كل يوم ما في إلنا مجال غير ان احنا نطلع على الارض نكزدر العصر مثلا هيك نروع عن حالنا شويه. بس من اول ما بدا الجدار ولا مره قدرنا نصل الارض. يعني من اول ما يشوفوا اي شخص متوجه على الأرض بعيد كثير عن الجدار برجعوه.
I can miss my tomorrow you will be married. You will marry, you will have babies, you will be shorter. It's too difficult. Like, if I'm working, I'm going to Ramallah, I'm getting back. I must be here maybe when I get back. Even I'm working up to 4 o'clock. Okay? I finish my work. When I'm coming back, it will be 6 o'clock. Okay? Maybe they will close the door. There will be a door. You think it is difficult before, but now more difficult because you don't know when you can go out. Maybe you, when you will get back. If you will sleeping in Ramallah or to get back to your family, it's too difficult. صعب كلكم في مكان واحد حاولوا ايوه انتشروا اتعلم بالشجره نكتب احنا هاي الجمل الشعارات والبداية عشان بكرة في مسيرة للنساء. بكرة مثلا النساء رح تنطلق على الجبال لوقف عمل الجرافات هناك. شلون نعمل الشيء؟ ثاني شيء ليش؟ إني بدي أروح أدافع عن أرضي. ليش؟ مثلا مثل الأرض أرضها، مثل ما الرجل زرعها وفلحها هي كمان زرعت فيها وحصدتها أكلت منها وأكلت منها وربت ولادها على حب هاي الأرض. تدعوكم لجنة اليمين لمقاومة الجدار للمشاركة في المسيرة النسوية التي ستنطلق الساعة 11 من أمام ساحة البلدية ودمتم ظهرا لبطلكم. حتى محكمة لاهاي ما كان أي اعتبار ولا أي شيء على الشارع. متأكدين وعندنا ثقة إنه الجدار رح ينهار، عشان هيك إحنا جايين من مناطقنا عشان ندعم أهلنا ومواطنينا في هاي المنطقة. بس بالنهاية في خوف خصوصا ماما كثير بتخاف علينا مع انها هي بتشارك معنا بالمسيرة. هي بتطلع معنا بالمسيرة بس بتصير تقولنا ديروا بالكم ماما من هون وهي في جيش هناك وما بعرف ايش. هون في موجود مجندات جابوهم. جابوا مجندات. لا هم اكثر شيء شو بدهم يعملوا غاز وصوت مطاط. لا مش المشكلة بشغل انك على الواحد في صبره. Soldiers go away! Soldiers go away! Let peace take the way! Let peace take the way! سواء في عنف او ما في عنف، سلمي او ما سلمي، ما بميزوش بيمارسوا الضغط والقوة، بس ما فيش عندهم حل غير الضغط والقوة. هاي ضد الغاز، جرب
كل واحد يحمل معاه واحد، يعني كل واحد يحمل معاه واحد زي هذا لما نمشي. بصل احسن. لا هذا احسن. مجربه اللي بتقول هاي مجربه احسن. الحاجه ام الاختراع. جربه هذه احسن بكثير. نروح نقعد هناك تحت لما يضرب علينا برش عليك ملانة. وحتى لما يدخلوا على البلد سواء بجدار او بلا جدار، يعني احنا بنعاني. حتى لما اسمع صوت جيش ببقى ميت على الرعب على اولادي، حتى وهم عندي في الدار ببقى اقول احتمال يجوا كله اطلع لي الاولاد بدون اي سبب، اطلع لي الاولاد. طب انا يعني مش ابني هذا، مش زي ما هو بخاف على ابني انا بخاف على ابني. يعني طلعت كيف يعني كثير احنا بنعاني من وجود الاحتلال. تسردوش شوي شوي. لا يا امل، صاروا امل يا شباب احنا جايين مسيرة سلمية عشان نثبت للعالم ان هي بتاعت اليهود. يا الله. You can go because the law is saying all of this village Nalin close. Okay, this is the law of the army. The army decide to close this village. work at the Israel and from Jenin. Okay. They want to go to their home. They can't go to their home. بطارية كل عام
قديمة دول نزليهم. جي اصحى. ودوس راك مشاهدين جلسة الخوش. عادي شوف خزك وحزان. مرحبا، كيف خالكم؟ شو أخبار؟ الحمد لله، كيف أموركم؟ إيش صار معكم غير؟ أول حلي صار كان صعب عليكم الوضع؟ عادي والله أنا منيحة خالته، هي برضو عادي زيكم، تعودنا على الوضع شو؟ هو راح من التجول بس ما بتعرف ايش بصير، لانه يعني نحضر حالنا هاللي ما جايين نشوف شو بصير. هاي هي ماما عندك ولا طالعة؟ اذا ممكن احكي عشان في المستقبل برضو يكون في لنا فعاليات على الشارع، لذلك الوضع على الشارع الرئيسي بيختلف عن موقع الجرافات وبين الزيتون.
في 5 هذا اللي احنا على جنب، في شيء موجود جهه ثانيه يمكن هذا ما بعرفش هذا. والصبح كان في البلد عندنا احنا جينا قبل الصبح جينا على البلد بس اتصل علي متاخرين، اتصل علي بقول رايحين البلد. هاي ريلي بوليت والله ما طلعت من الجهتين اجوا الجيش من هان ومن هان لفوا وضربوا عليهم. هانا الاولاد يا حرام حطوا حجار في الطريق، ما اجت الجرافه جت وقفوا على السطوح اللي هناك وبلشوا يضربوا عليهم. يعني هني يشوفوهم من فوق بتعرف ان الحوض هذا ان 3 اللي نزل فيه كنابل اللي لقيت امبارح 3 والحوض هذا ازود من 50 قنبله غاز كان في دارنا. خلاص هي حتى هناك كنا احنا واقفين على الشباك فوق وضربوا علينا، كانت المسافه شفتي هان عند دار يوسف، وضربوا كسروا الازاز فوق عند دار يوسف. هان بدوري اخذوا وبس يوسف يا حرام يوقف هناك يبان شو على يحضر شوي ما كان زمان يضربوا طلقه بس المره ورا بعض اخترعوا شيء جديد الحين انه يرموا 40 وحده مره واحده، يعني بسرعة. مش انه وحده ورا وحده، لا 40 بسرعه مش طبيعي. احنا عمرنا ما ريناه هذا الشيء، لا اول مره بنشوفه. الاجل مش حتى في الدنيا وهبطل صار ما يجيش عبالنا والله، كله بدخل عند الزوار والهي. بتعرفي يا مرام اللي امبارح وانا انخب ابسك اسمر اسود انا اطلع من اتحطم في زور عند البلاد. طبعا انا تشميت كثير، خفت عليهم، ما بتشوفيش منظرهم، بتحزني عليهم يعني بتحس عليهم كيف باي منظر اللي ينطوا. انا بعيط قاعد يعني. انا بناول فيهم بعيط يعني، بعيط على الشعب الفلسطيني على قد عذاب. انا بكون حرام عمره ما شاف لي يوم. هي اللي خلاني انا كل ما وزت عليهم يا حرام. اوعى تقولوا الشعب الفلسطيني مذلول لكم، والله مذلول لكم. بس لا والله هم اللي مذلولين يا خالتي، وان شاء الله هالشباب الله يرضى عليهم يعني. بس يا حرام فيش في يدين شيء، شو الحجر؟ والله بالهالحجر تيجي هالقنبله عليه. والله رجعهم حتى بهالحجر يعني. هو رجعوه. في هذا المنزل تفاصيل حكاية أحمد، لكن في لاعبين العشرات من القصص الأخرى. أما الأطفال فلم يكونوا بعيدين عن الرصاص الإسرائيلي، ليسقط الطفل أحمد موسى الذي لم يتجاوز عوامه 8 شهيدا بعد إصابته بعيار ناري في الرأس. عمره فقط 10 سنوات بدم بارد بعد أن انتهت المظاهرة السلمية، ومن مسافة 100 متر من قناص إسرائيلي، هو محاولة بشعة لقمع سكان هذه المنطقة، ولكن هذا لن يزيدهم إلا إصرارا وتصميما على بيحكوا الأولاد إنه أول ما أجت رصاصة في راسه إنه جزء من راسه نزل دغري على الأرض، فكل الأولاد راحوا يلحقوا إنهم بدهم يسعفوه، فالجيش صار يطخ على الأولاد اللي بدهم يسعفوه، فطول شوي راحوا أخذوه لما راح أخذوه كان ولا يحبون شيء من عنده إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا وحدوا الله يا جماعة، وحدوا الله. شباب برا يا اخوان، شباب. يعني أي واحد يفكر فيها
يعني مسخرة إن جندي يقتل ابن 9 سنين برصاص حي، إجت الوقت الرصاص حي في راسه. بعدها راح كمان على لما استشهد الولد اللي عمره 9 سنين، الناس يعني صارت أرض ما بتروح، وكمان أولادنا بدهم يروحوا. هي يعني صعبة كثير، ما حدا بيقدر يتحملها. طلعوا انتفضوا يعني على الجنود وصاروا يضربوا عليهم حجار. أنا كأم زي أي أم بتخاف على بنتها، لكن في النهاية يعني إذا أنا بحب أن أكون للست أنها تلعب دورها الرئيسي في المجتمع، بالتالي إذا قدرت يعني تشعر أن هي قدمت شيء بالنهاية، وأنا بكون فخورة فيها ومبسوطة فيها كتير. وخواتها كمان نفس الشيء بيعملوا، يعني أتمنى أنهم يقدروا يقدموا شيء في المجتمع، شيء يرضيهم هم أكثر من أنه ممكن يرضيني في البداية يعني في النهاية، لأنه هم مش بعاد عن موضوع الجدار، لأنه هاي بالنهاية أرضهم. يمكن لو الإسرائيليين حاولوا إنهم يقتلوا ويدمروا، بس الشعب الفلسطيني مش رح يسكت، مش رح نسكت عن حقنا. بيجي يوم ناخذ كل حقنا كامل. يعني وين ما نروح الشعب الفلسطيني مضغوط عليه، يعني مش لازم، لا يعني مش إنسان. إحنا كلها أولادنا بدهم يفتشوا أولادنا ممنوعين من التعليم، ممنوعين من كل شيء، لا إحنا عارفين نعلمهم ولا عارفين نكون معاهم ولا أي شيء عارفين نمشي معاهم. وش ترتجي مني بعد، وش ترتجي مني بعد، سورت روحي بالحزن من يوم ما طيفك بعد. وش ترتجي مني بعد، خضيت قلبي والولا وخليتني غيمة بلا رعد. وش ترتجي مني بعد، وش ترتجي مني بعد، طال العمر وما ظل صبر وما فرح شفافي وعد. هب يا رياح الغرب علينا وفوحي، جيبي مرسال احبابي ولا لا تروحي. هب يا رياح الغرب علينا وفوحي، جيبي مرسال احبابي ولا لا تروحي. نار الغربة حرقة شوفوا جروحي، نار الغربة حرقة شوفوا جروحي. وعيني تدمع مشتاقة وتبكي وياي، وعيني تدمع مشتاقة وتبكي وياي. هبي يا رياح الغرب علينا وفوحي، جيبي مرسال احبابي ولا لا تروحي. هبي يا رياح الغرب علينا وفوحي، جيبي مرسال احبابي ولا لا تروحي. دار الغربة حراقة شوفوا جروحي، دار الغربة حراقة شوفوا جروحي. وعيني تدمع مشتاقة وتبكي وياي، وعيني تدمع مشتاقة وتبكي وياي. بعمري ما انسى ذكراهم لو عمري طال، قلبي صاير وراهم مشغول البال. عمري ما انسى ذكراهم لو عمري طال، قلبي صاير وراهم مشغول البال. والله مقوى فرقاهم وبحالي حال،
طاير معاهم زايد بلواي، عقلي طاير معاهم زايد بلواي. هبي يا رياح الغرب علينا وفوحي، جيبي مرسال احبابي ولا لا تروحي. هبي يا رياح الغرب علينا وفوحي، جيبي مرسال احبابي ولا لا تروحي.